هذه المادة في المكتبة الفقهية، لكن سأحاول أن أختصر فيها بإيجاز. من المهم بمكان أن طالب العلم يعرف الفنون التي تفرعت من علم الفقه، وما هو ضابط الفن. إذا قلنا فن، ما هو ضابط الفن؟ ثم بعد ذلك ما أهمية هذا الفن؟ بقي في النقطة الأخيرة المنهجية لدراسة كتب الفقه، دراسة الحديث. هذه أرى تأجيلها إلى مجلس آخر، هي طويلة جدا، وأرى أن من المناسب أن تطبق عمليا. نأتي بكتب الفقه، نأتي بكتب الحديث، يكون هناك تطبيق عملي في هذه الجزئية يكون أفضل. إذا فسح الله سبحانه وتعالى كويس. فأقول أحبتي في الله، كمدخل لعلوم الفقه من المهم أن الإنسان يعرف ما هي فنون الفقه، وما ضابط الفقه، ما ضابط الفن، وما هي الحاجة لهذا الفن، وكيف تخدم طالب الفقه إذا أراد أن يبحث جزئية معينة، ما هو الفن الذي يخدمه في المكتبة فيتوجه إليه. لأنه بإدراك هذه الأصول يختصر كثيرا من الزمان، وتكون عنده منهجية صحيحة في الوصول إلى الحكم. المكتبة الفقهية هي مكتبة واسعة، وعلم الفقه تفرع منه فنون كثيرة، ولعلنا نأتي عن بعضها، وسنضرب مثال في كل فن لمذهب واحد فقط من المذاهب الأربعة بكتاب واحد فقط، وإن كان قد سبق الحديث عن المكتبة. سنتجاوز بعض النقاط مثل مكانة الفقه تقدم الحديث عنها. هنا أحبتي في الله، كيف يخدمنا هذا بأن يكون مدخل لعلم الفقه؟ ما الفوائد التعريف بهذه المكتبة الفقهية؟ ماذا يستفيد طالب العلم إذا عرف هذه المكتبة وفنونها؟ هناك 3 فوائد. الأولى هو تبصير طالب العلم بمكانة الفقه العالية والجهد الكبير الذي بذله فقهاء الأمة عبر العصور. هذا معنى وجداني في القلب يجده الإنسان إذا علم أن الفقه التنوع إلى هذه الفنون، ليست كتب ولكنها فنون وبأنواع مختلفة، كل فن يخدم جانب معين من جوانب الفقه، ثم هذا الفن قد توارد عليه العلماء في شتى المذاهب الأربعة بالتأليف في شتى العصور، فإنه يدرك الإنسان قيمة الفقه وقيمة الفتية والوصول للحكم الشرعي، وأن سلفنا الصالح رحمة الله تعالى عليهم لم يصلوا إلى هذه الأحكام إلا بعد جهد جديد بذلوا في الغالي والنفيس. من الفوائد الثانية تسهيل الاهتداء إلى المسائل عند البحث في المكتبة الفقهية، وهذه مهمة جدا لطالب العلم. لذلك يذكر الأصوليون في الاجتهاد أن يكون عالما بالفعل أو بالقوة القريبة. يعني من شروط المجتهد أن يكون عالم بالفعل، لا يحتاج الرجوع إلى المكتبة ولا يحتاج سؤال العلم، فهو عالم بالفعل عنده إجابة المسألة، أو بالقوة، يعني هناك قدرة يستطيع من خلالها أن يصل إلى الحكم. من ضمن هذه القدرات هي المكتبة، أن يرجع طالب العلم إلى المكتبة ويتحصل على الفقه. ولذلك ذكر العلماء في الفقه مسائل كثيرة تتعلق بكتب العلم، ففي الكفارات وفي النفقات ذكروا أن من الاحتياجات المهمة أو الحاجيات كما في اصطلاح علماء المقاصد أنها كتب العلم. فليتمكن طالب العلم من الوصول إلى المسألة بوقت قصير وبمنهجية صحيحة، يعرف أين يبحث المسألة في أي فن من فنون الفقه. سيأتينا تطبيق عملي إن شاء الله. ثالثا من الفوائد في تعريف هذه المكتبة تعزيز التأصيل العلمي والدقة المطلوبة عند إعداد البحوث الفقهية للوصول إلى نتائج أفضل. إن من الأخطاء التي تعتري البحوث هي ضعف المنهجية، ومن ألوان ضعف المنهجية هو عدم إدراك طالب العلم مواطن المسائل. فإن مواطن المسائل تعرف بالدربة وبفهم محتوى الكتاب، فإذا فهمت محتوى الكتاب تعرف ماذا يخدم من المسائل التي عندك. ولاستطراد الفقهاء في المسائل قد تجد كثير من المسائل ليس في مضانها، وإنما تهتدي إليها إما بالكتب التي تخدم هذا الجانب أو بالملكة التي اكتسبتها من كثرة القراءة. ولذلك ألف الإمام الزركشي رحمه الله عليه الشافعي كتاب خبايا الزوايا. لماذا؟ المسائل
يهتدى إليها في مضامها ابتداء، قد يذكرها الفقهاء استطرادا. أضرب لكم مثال. نريد نبحث مسألة وهي حدود المسجد. كيف أميز حدود المسجد؟ هذا من حد المسجد أو خارج المسجد، هذا يترتب عليه أحكام فقهية كثيرة. حينما أريد أبحث هذه المسألة مثلا عند الحنابلة، أذهب إلى أي كتاب من كتب الفقه؟ توقع لي شارك. الصلاة. كتاب الصلاة. طيب غيره؟ كتاب الاعتكاف. كتاب الاعتكاف. طيب ما الرابط؟ استطرد المؤلف في مسألة أين يعتكف؟ أين يعتكف؟ فاحتاج أن يحدد حدود المسجد. واضح؟ واضح يا إخوان؟ يعني مثلا مسائل كثيرة جدا لا نطيل بها. فالتأصيل العلمي أن تبحث المسألة في مضامها وتوسع العلماء فيها أفضل من أن لا تجد بس استطراد في أبواب أخرى. واضح؟ يعني مثلا تريد تبحث مسألة أصولية، قد تذهب إلى كتب القواعد الفقهية، قد تجد كلاما هذه المسألة أصولية لكنهما كلاما مختصرا. إذا اكتفيت به لا يحصل عندك تصور كافي للبحث، وبالتالي تخرج بنتيجة فيها ضعف. لكن لو اهتديت إلى مضامها في كتب الأصول بتوسع بتفصيل أكثر، يكون عندك اهتداء أكثر إلى المسألة وخروج بنتائج أفضل. مراحل الفقه. العلاقة بمراحل الفقه حبتي في الله أن المكتبة الفقهية تطورت واستحدث فن في كل مرحلة من مراحل الفقه اختلف فيه التصنيف وتفرعت فيه فنون أخرى. المرحلة الأولى كانت في عصر التشريع. من أعظم أو من أبرز صفات هذا العصر ننظر من جهة الأدلة. الأدلة في هذا العصر هي الكتاب والسنة. هي الكتاب والسنة. ثم في عصر التشريع كانت النوازل التي تأتي هي نوازل من بيئة واحدة فقط، وهي بيئة العرب، أليس كذلك؟ وكان الجواب يأتي مباشرة لها من الكتاب أو من السنة. استمر ذلك بعد عصر النبي صلى الله عليه وسلم وفاته، وأتى عصر الصحابة، أصبح عندنا مرحلة أخرى من مراحل الفقه استجدت فيها أمور. فاستجد مثلا في جانب الأدلة الإجماع. فالإجماع لم يأتي إلا بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. اتفاق مجتهدين أمة محمد صلى الله عليه وسلم في عصر من العصور بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. ففي هذا العصر وجدنا ماذا؟ الإجماع. وجدنا الإجماع. أيضا في هذا العصر ظهر دليل رابع وهو القياس. واضح؟ إن كانت أصوله في الكتاب والسنة والاستدلال عليه في مشروعيته موجود في الكتاب والسنة، لكنه برز كثيرا في عصر الصحابة. في العصر الثالث هناك عصر التدوين، وهو التابعين إلى تابع التابعين في القرن الثاني وكذلك في القرن الثالث. وهنا برزت أدلة كانت موجودة سابقا لكن كان بروزها في هذا العصر، مثل قول الصحابة. فقد كان التابعون رحمة الله تعالى عليهم من الأدلة التي يستدلون بها، وهي من الأدلة المختلف فيها، وهي قول الصحابي. وضابطه معروف عند علماء الأصول، ليس مقام بسط تعريف قول الصحابي. أخيرا وهذا باختصار شديد عصر الأئمة الأربعة، وهو العصر الذهبي للفقه من جهة التدوين. وأنشئت فيه المدارس الأربعة، حيث تكتل العلماء على هؤلاء الأعلام الأربعة، وبدأوا يؤسسون منهج في كل مدرسة، منهج للاستدلال، فأصبح هناك منهج الحنفية، منهج المالكية، منهج الشافعية، ومنهج الحنفية. نجد أن في العصر الأزرق، في عصر التدوين، نشأت هناك جانبا جديدا من المكلفين لم يكن موجودا في عصر الصحابة وفي عصر التشريع، وهو كثرة النوازل في عصر التدوين، في عصر التابعين
التابعين وتابع التابعين. لماذا؟ لأن الأمة الإسلامية بدأت تحتك بثقافات أخرى، بدأت تحتك بالثقافة أو بالحضارة الفارسية، وكذلك الرومانية، وكذلك القبطية وغيرها من الأمم. هذه الثقافة الكاملة عندها تصور كامل يختلف عن التصور الذي كان في البيئة العربية، فلها عقائد مختلفة، لها حضارة مختلفة، لها تصور عن الكون مختلف، لها نظام اقتصادي مختلف، لها نظام سياسي مختلف. كل هذه الجوانب الجديدة في هذه الحضارات تحتاج إلى أحكام شرعية تنظمها. واضح؟ ولذلك تجد حتى في الفقه الإسلامي لما احتك بهذه الحضارات والثقافات الجديدة تجد هناك أحكام تخص هؤلاء. تجد في الفقه الإسلامي أحكام تخص المجوس إذا ترافعوا إلينا، وتجد هناك أحكام تخص النصارى واليهود إذا ترافعوا إلينا، أو إذا كان الاحتكاك بهم كالنكاح بالنصرانية والنكاح باليهودية، هناك أحكام فقهية تتعلق بها. وهذا هو من إعجاز التشريع، أنه حينما انتقل من البيئة العربية إلى البيئة العالمية لم يحصل هناك أي ضعف ولا خلل في هذا التشريع، بل استوعب كل هذه الجوانب. ولذلك كثر استخدام الأدلة المختلف فيها القياس إن سلمنا بخلاف الظاهرية، أو بقية الأدلة من قول الصحابي من الاستحسان والاستصحاب، أو الذي يسمونها الأصوليون في باب كامل يسمونه باب الاستدلال، باب الاستدلال، ويعنون به المسألة الأدلة المختلف فيه. وهذا باختصار شديد جدا. ندخل الآن إلى فنون الفقه. سجلت التقليد النوازل. طيب ندخل في فنون الفقه، وسأحاول أخوان أختصر كثير لأن سبقا لقيتها هنا مكتب التقليد. نقول فنون الفقه، ما ضابط الفن؟ ما ضابط الفن؟ فرق بين كتاب وبين فن ولا لا؟ ما رأيكم يا أخوان؟ الفن ما ضابط الفن؟ ما مدلول الفهم عندك؟ الفن نقول فنون الفقه. الطريقة جيد، طريقة التأليف جيد. مثلا واحد يؤلف باستدلال، واحد يؤلف بدون استدلال، هذا فن هذا فن؟ نستطيع نسميه هذا فن وهذا فن؟ ما نستطيع. طيب هذه يسمونه الاصول السبر والتقسيم. أو الفن علم ما علم، أحسنت. والعلم يتناول مسائل مشتركة، يتناول مسائل علم محدد، يتناول مسائل مشتركة في هذا العلم. أحسنت. طيب لو إنسان ألف كتاب في نازل من النوازل، في مجلدين 3 مجلدات، ولم يطرق قبله إنسان هذا الباب، هذه النازلة، هذا المؤلف نسميه فن؟ لا، مع أنها مسائل جديدة، مسائل كلها مشتركة في هذا فن تخريج. فن تخريج. كيف تسميته فن يعد تخريجا؟ لا قبل هذا يا شيخ. طيب نقول كلامكم متقارب لكن نحاول نصيغه صياغه صغيره قصيره. نقول ما أفردت، ضابط الفن في مرادي هو ما أفردت مسائله بالتصنيف، ما أفردت مسائله بالتصنيف بكتب عدة، بكتب عدة. يعني مسائل مشتركة في فن معين، في علم معين يؤلف فيها الأول والثاني والثالث قد تصبح عندنا أكثر من كتاب. هذه الكتب بمجموعها يسمى فن، يسمى فن. ولا زالت إلى الآن الفنون تتوالد في سائر العلوم، في سائر العلوم. يعني كل سنة من السنوات يلد فن جديد. ما المراد بالفن الجديد؟ أن فيه مسائل مشتركة في هذا الفن وألف فيه عدة مؤلفات. إذا ضابط الفن ما أفردت مسائله بالتصنيف بكتب عدة. مراحل التصنيف في الفنون هذا مهم جدا. إذا وقع بين يديك كتب المكتبة الفقهية أو غيرها أن تعرف المرحلة من مراحل التصنيف، لأنه مؤثر جدا في الفهم. مرحلة التصنيف الذي ألف فيها الكتاب مؤثر جدا في فهم ما تقرأ. هذه مراحل التصنيف تقريبا تمر بأغلب العلوم. المرحلة الأولى
وهي اختلاط مسائل الفن بغيره. اختلاط مسائل الفن بغيره. أن تبحث عن مسألة مثلا من مسائل أصول الفقه، تبحث عن مسألة من مسائل أصول الفقه، جيد، مثل تخصيص المتصل والتخصيص المنفصل، تريد تبحث عن هذه المسألة، فتأتي في مرحلة التصنيف الأولى تجد الكتب في هذه المرحلة اختلطت مسائل الفن الأصول بغيره من الفنون الأخرى، بمسائل الفقه، بمسائل الحديث، بمسائل التفسير، بمسائل اللغة، بمسائل الإسناد، جيد. هذه المرحلة، المرحلة الأولى للفن، تجد أن مسائل هذا الفن مختلط بمسائل فنون أخرى. مثال ذلك تجد كما مثلنا بمصنفات العلماء، مصنف عبد الرزاق، مصنف أبي شيبة، تجد مسائل في الفقه، تجد مسائل في الأخلاق، تجد مسائل في الأصول، تجد مسائل في القواعد، تجد مسائل في الإسناد. فبدايات التأليف، المرحلة الأولى في التأليف تكون مسائل الفن مختلطة. المرحلة الثانية في التصنيف، بعدين يتوارد العلماء على التصنيف، هو تمييز مسائل الفن باندراجها تحت فصول يجمعها كتاب واحد. تمييز مسائل الفن باندراجها تحت فصول يجمعها كتاب واحد. طيب، نؤصل ثم نمثل. طيب، مثال ذلك واضح هناك في تطور في المرحلة، ليس كذلك؟ أن مسائل الفن تدرج في فصل واحد، ومسائل الفن الآخر تدرج في فصل آخر، مدارج الفن الثالث تدرج في فصل آخر. واضح؟ فكان فيه تخصص أكثر من الأول. نعم، هو كتاب واحد لكن مقسم إلى فصول. غالب الفصل الأول في فنون الأصول، غالب الفن الثاني في فنون القواعد الفقهية مثلا، غالب الفن الثالث في الحديث وما يتعلق به. خذ مثلا كتاب، وإن كانت يعني مفقودة، كتاب اختلاط المسائل المرحلة الصنف الأول، مثل كتاب الخلال، الجامع الخلال، أبو بكر الخلال، جمع فيه فقه الإمام أحمد، أو بالأدق موروث الإمام أحمد في التفسير والإسناد والحديث والأخلاق والعقائد. جيد؟ هذا ما جمعه الخلال. أتى بعده من علماء المذهب، سيأتينا إن شاء الله، مثل الحسن بن حامد شيخ المذهب. جيد؟ فأيضا عنده الجامع، لكن صنفه فجعل مسائل الفقه لوحدها مثلا، مسائل العقائد لوحدها، مسائل الإسناد والرجال لوحدها. هذا تخصيص أكثر من الأول. فإذا أن تقرأ في الكتاب وتبحث في الكتاب فاعرف هو من أي مرحلة من مراحل التصنيف. المرحلة الثالثة والأخيرة هو إفراد تلك المسائل بمؤلفات مستقلة. إفراد تلك المسائل. نكمل نستغل الوقت على خلنا خلص. المرحلة الثالثة في التصنيف أن يفرد ذلك الفصل الذي كان معنا فصل في الباب، يفرد بكتاب مستقل. واضح؟ فبعد أن كانت مسائل الكتاب مختلطة في الصنف الأول، يعني تجد في الصفحة الواحدة فقه وحديث وتفسير وإسناد ولغة في الصفحة الواحدة. المرحلة التي تليها تخصصت، أصبح الفقه في فصل، والحديث في فصل، والأصول في فصل، واللغة في فصل، وهكذا. المرحلة الثالثة أخذ هذا الباب في الأصول مثلا، ثم ألف بكتاب مستقل. ثم توارد العلماء على التأليف بهذه الطريقة، بكتاب أصولي مستقل. ثم كتاب الأصول تجد أيضا مر بمراحل. المرحلة الأولى تجد مسائل الأصول مختلطة بقواعد فقهية، مختلطة بفروق فقهية، مختلطة بمسائل إجماع. في المرحلة بعد هذا الكتاب الأصولي صنف. جيد؟ مثل الأشباه والنظائر، تجد مسائل مثلا للحاجي والألغاز، مسائل مثلا للقواعد الفقهية العامة، مسائل القواعد الفقهية المختلفة. ثم بعد ذلك يأتي عصر فيأخذ أحد هذه الفصول ويؤلف فيها كتابا مستقلا، وهكذا تتوالد الفنون. هذا تتوالد الفنون. إذن الفن ما ألف فيه مسائل مشتركة عدة كتب. مثلا أصول الفقه فن. لماذا؟ لأن كتب كثيرة مؤلفة في هذه المسائل فقط. القواعد الفقهية فن، كتب عدة. الفروق الفقهية
الفقهية فن، الإجماع فن، الفتاوى فن، الفرائض فن. واضح؟ بهذه الطريقة في التصوير. الآن يا إخوان سندخل المكتب الفقهي ونحاول نضرب بعض الأمثلة. من الأمثلة التي نحتاجها، أول فن من الفنون الفقهية هي كتب الفروع. كتب الفروع، وهي على 3 أقسام. كتب الفروع الفقهية هذا فن، وهذا هو أشهر الفنون في الفقه. الصنف الأول كتب تتكلم عن المذهب فقط، كتب تتكلم عن أحكام مذهب واحد فقط، يعني مذهب الحنبلي فقط، وعلى قول واحد هو الراجح عندهم. على قول واحد هو الراجح عندهم. فتجد كتب عند الحنابلة فقط في الراجح عند الحنابلة، كتب في الراجح عند الشافعية، وكذا المالكية والحنفية، لا يخلطون معها أقوال أخرى. فإذا أردت أن تعرف الراجح عند الحنابلة فلا تذهب إلى كتب الخلاف عند الحنابلة، اذهب إلى الكتب التي تتكلم عن الراجح فقط، وهي تذكر قولا واحدا فقط في المذهب. يقول الحجاج صاحب الزاد قال لما تكلم عن المقنع قال: اختصرته على قول واحد هو الراجح في مذهب أحمد. هو الراجح في مذهب أحمد، تجد قول واحد فقط عند الحنابلة. طيب، ما هي الأمثلة على ذلك؟ ونسميه المذهب الراجح عندهم يسمى المذهب الاصطلاحي. مثلا اخوان ستجدون هذه كلها اما في التصوير او في المكتب عشان نستعجل بس في الوقت. عند الحنفيه هناك كتاب كنز الدقائق للنسفي. هذا الكتاب يذكر الراجح فقط عند الحنفيه. اذا اردت الراجح فاعمد الى هذا الكتاب وتختصر الوقت. لو ذهبت الى كتاب مثلا زي كتب محمد الحسن الشيباني لن تجد الراجح عند الحنفيه، سيذكر خلاف. لو ذهبت الى كتاب البنايه عند الحنفيه سيذكر خلاف، ولا تستطيع ان تحرر ما هو الراجح عند الحنفيه. ولذلك في الأبحاث أو في الأحكام الفقهية قلت وهو المذهب عند الحنفية لا بتحررونه هنا. قلت وهو المذهب عند الحنفية يعني الراجح، يعني المذهب الاصطلاحي اصطلحوا عليه واستقروا عليه أن تأتي من هذه الكتب. واضح؟ فليس دقيقا أن تقول المذهب عند الحنفية ثم ترجح من كتب الخلاف العالي. هذا مقبول لكن ليس دقيقا وقد تخطئ فيه. عند المالكية هناك كتاب مختصر خليل أو يسمونه مختصر سيدي خليل، هو كتاب مشهور جدا. أطال المالكية في شرحه، لكن من أجود شروحه وفيها شيء من السهولة هو شرح الخرشي. شرح الخرشي على مختصر سيدي خليل. كنز الدقائق هناك كتاب جميل ابن نجيم الحنفي يقع في 8 مجلدات طبعة قديمة اسمه البحر الرائق. البحر الرائق شرح كنز الدقائق. واذكر من الطرائف في هذا الباب في مكتبة الحرم في المدينة أتانا شخص صيني ومعه كتاب البحر، ورقة البحر الرائق، لكن سقطت الراء بالبحر، ظن أنها مكرر فأسقط راء، فموظف المكتبة ما عرف ايش معنى هذا الكتاب. والرجل سبحان الله يعني ضخم جثة وكبير في السن، فممكن قرابة ساعة كاملة وهو يذهب، المكتبة كبيرة جدا. فسبحان الله اهتديت إلى الورقة فعرفت أن الراء سقط، فأتيت به وقلت هذا هو البحر الرائق. الله يرضى من شدة فرحه يعني كاد يحتضر الكتاب، لأنه الصين الشيوعية هناك تضيق على الكتب الإسلامية. فإذا هو يريد يبحث مسألة وهي مسألة حكم عقد الإزار، حكم عقد الإزار ما حكمها، والرجل لا يعرف العربية، فقلت سأعطيه مصطلحات شرعية لعله يعرف. قلت الصلاة، الزكاة، الصيام، فقال الحج. فتحنا إلى كتاب الحج فإذا هو يقرأ يفهم بالعربي لكن لا يتكلم. فوصل عند قول المؤلف ويكره عقده بمشبك، لأنه كان يريد يبحث عن هذه المسألة، فقال ما هو المشبك؟ فاحترت كيف أشرح له ولا يتكلم العربية، فاضطرنا أن نشرح له بالرسم.
فذهب حتى أتى بمشبك وأتى، وبقينا في مشكلة كبيرة. أراد يأخذ الكتاب معه ويخرج من الكتاب. نريد نشرح له أنه استعارة فقط ليس بيع، فبجهد جيد، لكن لم أرى فرحة في عينيه لما رأى هذا الكتاب. ونحن الله المستعان، عندنا الكتاب الله المستعان يتوفر. عند الشافعية هناك كتاب منهاج الطالبين، وهذا سيأتينا إن شاء الله في شجرة الفقه الشافعي. كتاب منهاج الطالبين، وهذا الكتاب له نسب، ولأنه أشهر الكتب عند الشافعية وعليه شروح كثيرة جدا، يعني المطبوع منها فقط 12 شرح. هناك كتاب مغني المحتاج للخطيب الشربيني، هناك تحفة المحتاج لابن حجر الهيثمي، هناك السراج الوهاج الدميري وابن النقيب والمحلي وغيره. عند الحنابلة هناك كتب كثيرة، لكن من أشهرها في التحرير هو كتاب منتهى الإرادات. كتاب منتهى الإرادات لابن النجار الفتوح رحمه الله عليه، وله شرحان. الشرح الأول شرح المؤلف في المعونة يقولونها، وشرحه كذلك منصور البهوتي خاتم حق المذهب في كتاب اسمه أين الحنابلة؟ شرح منتهى الإرادات. أحسنت، شرح منتهى الإرادات مطبوع اسمه أيضا دقائق أولي النهى. هذه الكتب إذا أردت تعرف الراجح عند الحنابلة فأن تذهب إلى هذا الكتاب، أو في المذاهب الأربعة تذهب إلى هذا الكتاب. لو ذهبت إلى كتاب آخر يحصل عليك الحصول على الراجح، يحصل عليك الحصول على الراجح. تحفة المحتاج ابن حجر الهيثمي. منهاج الطالبين النووي تحفة المحتاج لابن حجر الهيثمي. الصف الثاني من كتب الفروع الفقهية هي كتب الروايات في المذهب. كتب الروايات في المذهب، مثلا مر بك أن هناك رواية لإمام أحمد، تبحث في كتاب المنتهى ما تجد رواية واحدة فقط، ما تهتدي إليها. لكن هناك روايات تحصر الروايات في المذهب. مثال ذلك عند الشافعية، عند الحنفية حاشية ابن عبيد. حاشية ابن عبيد هذا يعتني عناية فائقة بإيراد الأقوال والروايات، سواء الرواية عن الإمام أو أصحاب الوجوه. أصحاب الوجوه الذي بلغ مرتبة أنه يجتهد، ولكنه حنفي لكنه يجتهد، كالصاحبين ومن بعدهم من العلماء. عند المالكية هناك كتاب الذخيرة، وقد جمع 5 كتب من كتب المالكية، فيعتني أيضا بالأقوال عندهم. وكتاب الذخيرة للقرافي كتاب كبير. عند الشافعية هناك كتاب المهذب. كتاب المهذب الإمام الشيرازي رحمه الله عليه، وهذا يعتني أيضا بذكر الأقوال والروايات في المذهب الشافعي، وكذلك حتى الوجوه يعتني بإيرادها. إذا قلنا رواية فهو من الإمام، إذا قلنا وجه فهو من قول الأصحاب. أخيرا عند الحنابلة هناك كتاب الإنصاف. هناك كتاب الإنصاف الذي يعتني عناية فائقة بذكر الروايات وذكر الوجوه. ذكر الوجوه. روض الطالبين للنووي شيخ. لا سيأتينا الحديث عنه. يعني مش ما يندرجش تحت هذا قد يندرج عند المهذب، لكن عند يعني في درجة المهذب، لكن روضة الطالبين يعتني بالترجيح أكثر. أما المهذب فعنده عناية بجمع الروايات. وسيأتينا روضة الطالبين أين موقعها من حجرات الفقه الشافعي. هي أصلا مختصر من شرح الرابع على الوجوز. هنا الخلاف العالي أو المقارن بالأصح، هناك كتب عدة. فعند الحنفية هناك، وهذا يناسب من أراد الاجتهاد أو منزلة الاجتهاد أو أراد يبحث مسألة على الاجتهاد، فهو كتاب البناية للعيني، شرح الهداية. شرح الهداية، والهداية من الكتب المشهورة جدا عند الحنفية. والهداية أيضا هو أصله شرح. الهداية شرح بداية المبتدئ. وكتاب الهداية كتاب المغناني كتاب مشهور جدا، شرحه العيني في كتاب البناية، وهو مثل طريقة النظم، يذكر الأقوال، ويذكر أقوال الصحابة والتابعين والمذاهب الأربعة، ويذكر الأدلة والإسناد والحكم على الإسناد. نعم، هذا يناسب في هذه المرحلة. لو أردت تعرف المذهب الراجح عند الحنفية وقرأت في هذا الكتاب، مع أنه كتاب حنفي، لكن يعسر عليك الوصول إلى المذهب الراجح عندهم. مثلا أنت مذهب حنفي، تريد تطبق المذهب الحنفي، ذهبت إلى كتاب البناية يعسر عليك. جيد، لكن ذهبت إلى كنز الدقائق وشروحه يسهل عليك جدا. واضح؟ نعم. عند المالكية هناك كتاب الاستذكار، هو شرح موطأ الإمام مالك، لكن يعتني بالجانب الفقهي. أما الجانب الحديثي فهو كتاب التمهيد.
كتاب الاستذكار يعتني بالخلاف العالي، وإن كان أصله مالكي هو شرح الموطأ، إلا أنه يذكر أدلة المقاول الأخرى كالصحابة والتابعين الأربعة والخمسة، ويستوعب في ذكر المسائل والأقوال والأدلة. عند الشافعية يا أخوان حرصنا نأتي بمثال واحد فقط، والأمثلة كثيرة، مثال واحد فقط، وهو كتاب الحاوي الكبير للإمام الماوردي. كتاب الحاوي الكبير الإمام الماوردي، وقد شرح فيه مختصر المزني، وقد أطال كثيرا في الاستدلال، الترجيح، الاعتراض على المخالف. نعم. أما عند الحنابلة هو الكتاب المشهور عندكم هو كتاب المغني. وكتاب المغني استفاد كثيرا من كتب كثيرة، ممن استفاد به ابن قدامة رحمة الله عليه هو كتاب الشامل لابن الصباغ. كتاب الشامل لا زال مخطوط يحقق، لكن هي رسائل لم تخرج. هو شرح مختصر المزني، لكن أطال كثيرا. المغني يعني قد يبلغ النصف أو الثلث من كتاب الشامل، هو كتاب كبير جدا. إذن هذه ما تخدم طالب الفقه، ما تخدم الباحث إذا أراد يعرف الخلاف العالي، أراد يعرف الخلاف العالي في المسألة، أراد يستوعب الأقوال في المسألة، يعمد إلى هذه الكتب. لو ذهب إلى كتاب الإنصاف فلن يجد إلا روايات المذهب. ليش؟ لو ذهب إلى كتاب الإنصاف سيجد فقط روايات المذهب الحنبلي فقط. واضح؟ لو ذهب إلى كتاب خليل، مختصر خليل، سيجد الراجع عند مالك، الراجع عند المالكي. هذا هو الفن الأول، وانتهينا منه ما يتعلق بالفروع الفقهية. الفن الثاني هو أصول الفقه. أصول الفقه كانت النية أن نفرد له مثلا نقطة كاملة نتكلم عن الأصول، نشأة الأصول، وانقسام مدرستي الأصول، وجد كل مدرسة على الأخرى، لكن على الوقت لا يستمر. هناك كتاب كشف الأسرار، شرح أصول بزدوي لعبد العزيز البخاري، يقع في 4 مجلدات، كتاب جزء قوي المذهب الحنفية. كشف الأسرار، يعني كان بعضهم يقول أنه هو من المدرسة التي جمعت بين مدرستين، مدرسة الحنفية ومدرسة المسلمين. كتاب قوي جدا، يقع في 4 مجلدات تقريبا، كشف الأسرار لعبد العزيز البخاري. إذا أردت أن تعرف أصل المسألة يعني من ناحية أصولية عند الحنفية، فما يسعفك فيها هذا الكتاب. قد تذهب إلى كتاب حنفي في الفتح القدير، هذا في الفقه الحنفي، شرح الهداية أيضا، لكن لا تجد المسألة محررة، قد تتعب فيها. لكن لو رجعت إلى كشف الأسرار تجد المسألة واضحة وجلية ومحررة ومستدل عليها استدلالا جيدا. مثل المالكية هناك كتب كثيرة من شرح تنقيح أصول الإمام القرافي، يقع في جزئين، شرح تنقيح الأصول، هذا الإمام القرافي عند المالكية. عند الشافعية كتب كثر جدا، من أجودها وهو متوسط وفيه بيان وفيه يعني شيء من السهولة، هو كتاب نهاية السود. نهاية السود، نعم. يعني السؤل، يعني السود للأسنوي. الأسنوي في كتاب جيد. الأسنوي، يعني الإمام الأسنوي رحمه الله عليه. أخيرا عند الحنابلة هناك كتاب شرح الكوكب المنير لابن النجار الفتوحي رحمه الله عليه. شرح الكوكب المنير لابن النجار الفتوحي، وهذا يذكر لك أصول الحنابلة، يذكر أصول الحنابلة. إلا أن أريدك أن تتنبه إلى مسألة بعد أن تكتبون. التقسيم في الفقه يختلف عن التقسيم في الأصول. مورد التقسيم في الفقه هو على المذاهب، تقول حنفي، مالكي، شافعي إلى آخره، ليس كذلك؟ لكن في الأصول ليس نفس التقسيم. لا تستطيع أن تقول هذا قول، هذا المذهب قول أصولي هو قول الشافعية كله وقول الحنابلة كله، بل النسبة الدقيقة في الأصول تنسب إلى العالم. قال الجويني، قال الفتوحي، في الغالب دقيقة جدا، تنسب، قال آمدي، قال الرازي المحصول، فتنسب إذا أردت الدقة تنسب في الأصول إلى صاحب الكتاب، ولا تنسبه إلى المذهب، لا تنسبه إلى المذهب. يا أخوان حد له سؤال وشيء يدخل مباشرة في فصل الشرح. الفن الثالث هو فن القواعد الفقهية، هو فن القواعد الفقهية. وهذا الفن
نشأ من عصر التشريع ولم يفرد بالتصنيف إلا في العصور المتأخرة ما بعد القرن الرابع والخامس تقريبا بدأ التصنيف في هذه القواعد، وهي جمل مختصرة، هي أحكام في جمل مختصرة تجمع فروع عدة، عكس الأصول لا، هي نعم أحكام عامة تستنبط من الأدلة على مذهب الجمهور لتدربك كيف تفهم القرآن، كيف تفهم السنة، كيف تميز بين الخاص والعام، كيف تميز بين المطلق والمقيد، كيف تفهم القرآن والسنة. هذه لا، بعد أن فهمنا استخدمنا أصول الفقه واستنبطنا الأحكام وكثرت عندنا الأحكام، احتجنا إلى ضبط هذه الأحكام الكثيرة جدا، فجمعنا هذه الأحكام في زمر سمينا هذه الزمر قواعد. فالقاعدة الفقهية هي تضبط لك الفروع، وليس القاعدة الفقهية تعلمك كيف تستنبط من الكتاب والسنة. واضح؟ القاعدة الفقهية تضبط لك الفروع، مثلا الفروع التي تتعلق بالنية لا حصر لها، نية في الصلاة ونية في الزكاة ونية في الطلاق ونية في البيع ونية في الشراء ونية في القتل إلى آخره، الذي تجمعها له قاعدة الأعمال بالنيات. لكن قاعدة إنما الأعمال بالنيات أو الأعمال بالنيات لا تعلمك كيف تستنبط، لكن تعلمك كيف تضبط مسائل لا تحصى فيها المشقة. ليس كذلك؟ كل هذه المسائل من أبواب الفقه عامة تضبط لك المشقة تجلب التيسير. واضح؟ العادة محكمة لا ينسب إلى ساكت قول إلى غير هذه القواعد التي تضبط لك الأحكام. وقد شبهها كثير من العلماء بالعقد الذي ينظم فيه اللؤلؤ وحبات الخرز. واضح؟ من أعظم فوائد هذا العقد أنه يضبط لك فتكون شكلها جميل مجموعة تستطيع أن تستفيد من هذا العقد اللؤلؤ أو الخرز أو لا. لكن لو انفرد هذا الخيط بين حبات اللؤلؤ تنتثر ويعسر جمعها. فإذا احتجت لقاعدة فقهية أو بحثت قاعدة فقهية فاعمد إلى هذه الكتب. عند الحنفية هناك كتاب الأشباه والنظائر لابن نجيم الحنفي، كتاب الأشباه والنظائر لابن نجيم الحنفي. وعند المالكية كتاب القواعد للمقري، كتاب القواعد المقري تشديد القاف. وعند الشافعية هناك كتاب الأشباه والنظائر بنفس الاسم للسيوطي، وإن كان هو قبله، السيوطي قبل ابن نجيم، وقبل السيوطي أيضا قبله في الوكيل الموحد وغيره. قبله في اختيار الاسم يعني قبله في الزمن ولا قبله في الزمن؟ قبله في الزمن. يعني اسم الأشباه والنظائر أخذه ابن نجيم من السيوطي، بل إن مقدمة ابن نجيم هي تكاد تكون متطابقة مع مقدمة السيوطي. وعند الحنابلة أخيرا هناك مختصر قواعد الرجل السعدي، هناك مختصر قواعد الرجل السعدي أو قواعد الرجل، لكن قواعد الرجل هي جزلة وفيها شيء قوة. هناك كتب معاصرة سهلت كثير القواعد، كتب يعني تناسب المبتدئ في القواعد. كتاب جيد اسمه القواعد الكبرى، القواعد الفقهية الكبرى للعجلان، الشيخ الدكتور العجلان، الدكتور محمد العجلان أو عبد الله محمد العجلان آسف. كتاب جيد جدا، اعتنى بالتسهيل، ذكر القواعد الخمس الأم وما يتعلق بها من الفروع والقيود والمحترزات وغيرها. كتاب يعني يناسب جدا أن طالب العلم يبتدئ بهذا. شو الكتاب هذا؟ القواعد الفقهية الكبرى، مطبوع موجود. القواعد الفقهية الكبرى. الفن الرابع وهو فن الفروق. وهذا مما يميز الفقيه عن غيره. هناك مسائل في الفقه متشابهة في الصورة لكن مختلفة في الحقيقة. أقول هناك مسائل في الفقه متشابهة في الصورة، صورتها متشابهة لكن حقيقتها مختلفة. ولذلك حينما تضعف ملكة الفقيه
تختلط. ينظر في اشتباهها فيعطيها حكما واحد. فيقع الخطأ. فيقع الخطأ. واضح؟ نضرب مثال قريب أخذنا بكتاب الظهر وعن الشباب. يقول الفقهاء في مسألة في كفارة الظهر على الترتيب بالإجماع. أولا إيش؟ عتق رقبة. فمن لم يجد صيام شهر متابعين، فمن لم يستطع تأتي مثلا عند المذهب مثلا يفرقون في الرقبة فيقولون لو كانت الرقبة أم ولد فإنها لا تجزي، وإن كانت الرقبة مدبر عبدا مدبر تجزي. من يعرف أم الولد؟ الأمة التي أنجبت ولد أنجبت ولد من من؟ من سيده. إنسان عنده أمة يجوز له وطئها فوطئها ثم حملت وأنجبت ولد فسميت أم ولد. متى تعتق؟ إذا مات السيد تعتق. والمدبر ما هو المدبر؟ يشتري نفسه من سيده لا، هذا مكاتب. الذي يشتري نفسه مكاتب. الذي يشتريه سيده. السيد كيف يشتري من نفسه؟ العبد الذي لا زال تحت في الرق. إذا قال إذا مت يوصي إذا مت أحسنت، الله يفتح عليك. إذا مت فأنت حر دبرا من حياتي. هذا يسمى مدبر. متى يعتق؟ إذا مات السيد. إذا مات السيد. طيب أليست الصورتان متشابهتان؟ هذه أم ولد تعتق بموت السيد، وهذا مدبر يعتق بموت السيد، ليس كذلك؟ وهذه لا تجزئ وهذه تجزئ. لماذا؟ هذه هي الفروق الفقهية. هذه هي الفروق الفقهية. فصورتها متشابهة وحقيقتها مختلفة. فلكثرة هذه المسائل ولأهميتها والجواب ليش الفرق؟ أبحث الفرق وش فرق؟ نشوف لنا إمتى هي صح. حسب الوقت يا العلم. ابحثها كلها. ومن هذه مشروطة يا شيخ، هذه مشروطة يعني لكن أقصد أنها جيد أنك تخرج من الدرس ولا يزال ذهنك مشغول. جيد. هذا يسمونه صناعة الحاجة في التعليم. فأقصد أن هذه لأهمية هذه المسائل ولأهميتها عند الفقيه، فقد يحكم القاضي الفقيه المفتي وهي متشابهة وحقيقة مختلفة فيقع الخطأ. وبها يبرز رونق الفقه. بها يبرز رونق الفقه ويمتاز الفقيه من غيره. فصنفت فيها المصنفات العديدة في المذاهب الأربعة. واضح؟ فإذا أردت أن تعرف فرقا فقهيا بتحرير بمنهجية معينة في معرفة الفرق، تبدأ بالفرق في الصورة ثم تبدأ بالفرق في الحكم وتهتدي بذلك إلى الفرق في المسائل. هناك كتب عدة. عند الحنفية هناك كتاب الفروق مجلد لطيف الكرابيسي. لمن؟ الكرابيسي العلماء الحنفية المتقدمين. الكرابيسي هذا كتاب لطيف جدا يقرأ الإنسان يعني يستمتع بما فيه من الفروق، وهي تحتاج شيء من الذكاء، خاصة كتب الحنفية تحتاج شيء من الذكاء. واقرأوا ما كتبه ابن جيم الحنفي رحمه الله عليه في المسائل التي خالف فيها أبو يوسف أبا حنيفة. هذه مسائل لطيفة جدا. طيب، عند المالكية هناك كتاب الفروق للقاضي عبد الوهاب. كتاب الفروق للقاضي عبد الوهاب يتكلم عن الفروق عند المالكية، وهو كتاب أيضا لطيف يحسب لطالب الفقه أن يمر عليه. القاضي عبد الوهاب بغدادي. أما الصيد في جوف الفراء فهو كتاب الجمع والفرق للجويني. كتاب الجمع والفرق للجويني رحمه الله عليه، ويقع في 3 مجلدات. يقع في 3 مجلدات، وقد أتى فيه بالعجب العجاب. يعني مثلا تنظر في المسألة متشابهة في الصورة، وقبل أن تقرأ الفروق حاول أن تستنبط بعض الفروق. قد لا تستطيع أن تستنبط ولا فرق واحد. فيأتي الإمام الجويني رحمه الله عليه فيخرج أكثر من 12 فرقة. يخرج أكثر من 12 فرقة من مسألة متشابهة. يعني مثل مسألة هذه، مسألة المدبر والولد، وفروق مؤثرة وقوية. من أين أتت هذه؟ من الملكة. كيف بنيت الملكة الفقهية؟ بالمنهج. بالمنهج. واضح يا إخوان؟ طيب، أخيرا عند
الحنابلة كتاب الفروق للسامري، كتاب الفروق للسامري. السامري من فين؟ سامراء. سامراء. قد حقق الدكتور عمر الصبير رحمه الله عليه. تعرفون الشيخ عمر رحمه الله عليه كان امام الحرم محمد الله وسلم. الفروق تحقيق الدكتور عمر الصبير رحمه الله عليه. هذا كتاب الفروق، هذه كتب الفروق الفقهيه. فاذا عندك مساله متشابهه وبينهما فرق فتعمد الى هذه الكتب. ويحسن لطالب العلم ان يعني يقرا ولو كتاب مثل كتاب الكرابيسي، كتاب مختصر، او يطلع على بعض الفصول في كتاب الجويني، كتاب كبير جدا فيجد العجاب ويعرف يعني التراث الفقهي الضخم الذي اورثه لنا علماءنا والذي نفاخر به جميع الامم. هذا التراث العظيم الضخم الذي الفوه نفاخر به ايضا جميع الامم. وكل هذا الجوده التي فيها هي من نور الوحي، هي من نور الوحي. لذلك الوحي لما دخل في عقول الصحابه رضوان الله تعالى عليهم غير عقولهم. علي رضي الله تعالى عنه وارضاه ماذا كان قبل الاسلام؟ عمر رضي الله عنه ماذا كان قبل الاسلام؟ رعاة غنم ويصنع الصنم من التمر فيأكله. فلما اسلم ودخل الوحي في عقولهم اصبحت اقوالهم تقارن بحكماء العالم، واصبحت الاجراءات الاداريه التي صنعها عمر رضي الله تعالى عنه وارضاه، الذي كان لا يعرف يدير حتى عبادته ولا يدير اهله، لا يعرف ذلك لانه تربى في البيئه العربيه في الباديه، اصبح بعد دخول الوحي في راسه يخرج اكبر الاجراءات الاداريه في العالم ويدير بعض المعارك والجيوش وهو في المدينه. لو راجعتم ما كتب ابن كثير في سيره عمر رضي الله تعالى عنه وارضاه، كانت بعض الجيوش يعين الميمنه والميسره والقلب وهو في المدينه. معلومه في الاداره ان النقل يحتاج اداره قويه جدا، حتى في نقل الجيوش قد تخسر معركه كامله بسبب اخطات في اداره الجيش. فكيف كان عمر يدير بهذه الدقه ولم تكن فيه وسائل التقنيه الحديثه؟ من اين اتى بهذا كله؟ من نور الوحي. كتب التخريج الفقهي، ما المراد بكتب التخريج الفقهي؟ وهي الكتب التي تعلم الفقيه، الكتب التي تعلم الفقيه استخراج احكام النوازل، استخراج احكام المسائل الجديده. الكتب التي تعلم الفقيه استخراج الاحكام الجديده، استخراج النوازل، وتبين له كذلك منشأ الخلاف، وتبين له منشأ الخلاف. هناك كتاب في التنظير لهذا الفن، كتاب ماتع وقوي جدا ومؤصل، هو كتاب الشيخ الدكتور يعقوب بحسن، التخريج عند الفقهاء والأصوليين. التخريج عند الفقهاء والأصوليين. هناك كتب كثيرة نأخذها إجمالا. هناك كتاب عند الحنفية، كتاب تأسيس النظر لأبي زيد الدروسي. قلنا هذا الكتاب تعلمك كيف تستخرج الأحكام الجديدة، ويعلمك أيضا منشأ الخلاف، لماذا اختلفوا؟ لماذا اختلفوا؟ يعقوب الشيخ تأسيس النظر يعقوب بحسين، دكتور يعقوب بحسين من القول القليل. طيب عند الحنفية هناك كتاب تأسيس النظر، تأسيس النظر لأبي زيد الدروسي، لأبي زيد الدروسي. هو كتاب مختصر يحسن طالب العلم يطلع عليه. أيضا هناك كتاب مفتاح الوصول، كتاب عند المالكية اسمه مفتاح الوصول، مفتاح الوصول في بناء الفروع على الأصول، مفتاح الوصول في بناء الفروع على الأصول. وهذا الكتاب ميزته أنه مرتب على أبواب الأصول، مرتب على أبواب الأصول، يعني الأدلة، الأحكام، الأدلة، وجود الاستدلال، الاجتهاد إلى آخره، التعارض والترجيح، مرتب على كتب الأصول. مفتاح الوصول في بناء الفروع على الأصول للتلمساني، الشريف التلمساني. عند الشافعية هذا كتاب أوصيكم بقراءته، مهم جدا طالب العلم يمر عليه. كتاب تخريج الفروع على الأصول، كتاب تخريج الفروع على الأصول للزنجاني، كتاب تخريج الفروع على الأصول للزنجاني. تريد تعرف كيف تحكم على مسألة جديدة، هذا الكتاب يساعد فيها. تريد، هذا مهم يا إخوان، تريد تعرف منشأ الخلاف، لماذا اختلفوا؟ لماذا اختلفوا؟
مثل حكم بيع لبن الآدمية، حكم بيع لبن الآدمية، واضح؟ قال الشافعية يحرم، وقال الحنفية يجوز. لماذا اختلفوا؟ ترجع إلى كتاب الزنجاني يقول أن الأصل عنده هناك أصل أن ما يحرم تناوله يحرم بيعه، وما كان طاهرا يحرم بيعه. فالمدار عندهم هؤلاء هو النجاسة والطهارة، والمدار عند هؤلاء هو الحرمة والحل. واضح؟ هذا منشأ يبين لك لماذا اختلفوا. قد يكون اختلفوا لسبب لغوي، قد يكون اختلفوا مثلا لسبب أصولي. مثلا الحنفية لا يقولون بمفهوم المخالفة، فلذلك أفتوا بهذه الفتوى وقالوا بهذا الحكم. الشافعية يقول مفهوم المخالفة، لأن هذا منشأ من مناشئ الخلاف. أخيرا عند الحنابلة هناك كتاب القواعد والفوائد الأصولية، القواعد والفوائد الأصولية لابن اللحام، القواعد والفوائد الأصولية لابن اللحام الحنبلي رحمة الله تعالى. طيب بقي إخوان بعض الفنون، يعني بقي وقت نرجع له إن شاء الله، لكن أريد أن أنتقل إلى باب آخر جديد جدا. خلاص يا شيخ، ما تنتهي يا شيخ؟ ايوه انتهى؟ معطل جهاز هذا شو معطل من طبق على ذلك. من العين 10 دقائق فقط. طيب لو كان عندي لازم السيارة بس ما أدري. طيب نتكلم عن نقطة أخرى نختم بها ويتعلق بشجرة الفقه. ما المراد بشجرة الفقه؟ كما ذكر لكم أن المهم في المدخل وما تقدم، النقاط الثلاثة الأولى هذه ملح العلم تفيد طالب العلم، وأخرتها يعني تنشط الإخوة بعد التعب والملل، نذكر بعض الأشياء التي تنشط. هناك في الفقه خاصة في كتب التأليف هناك نسب بين الكتب كنسب الإنسان، فتجد أن الكتاب له علاقة بمن قبله وله علاقة بما بعده. فهم هذه العلاقة يعين كثيرا في فهم الكتاب. فهم هذه العلاقة يفيد كثيرا في فهم الكتاب. فإذا عرفت أن هذا الكتاب مختصر من كتاب قبله، فإنك إذا أردت التوسل ترجع إليه. إذا أشكلت عليك عبارة في هذا الكتاب لم تفهمها ترجع إلى الأصل. لديك كتاب فيه طول، يديك كتاب فيه طول، ثم تريد أن تجمع مسائله، فتجد كتاب مختصر منه، تجد كتاب مختصر منه فترجع إليه. واضح؟ قد تكون العبارة وصياغة الأسلوب في هذا الكتاب ليست واضحة، فترجع للكتاب الذي هو أصل له أو كتاب فرع منه. قد يكون هذا مهم جدا، قد يكون الكتاب مفقود، مثل كتاب الصواعق المرسلة من قيم، فيه جزء مفقود، لكن هذا الجزء مفقود من أين أخذناه؟ من نسب الكتب. هناك مختصر الصواعق المرسلة فوجدنا فيه الجزء المفقود. كثير من كتب السلف فقدت، ليس كذلك، وجدناها في الكتب التي تنتسب إليها. فأضرب لكم مثال بشجرة الفقه الشافعي. شجرة الفقه الشافعي، من أول من ألف الفقه الشافعي؟ الشافعي نفسه الإمام الشافعي رحمه الله عليه في كتابه الرسالة. الأم، وهو عبارة عن عدة كتب جمعها رواته، وهم كثر: البويطي، الربيع بن سليمان المرادي وغيره. فخلف للأمة، هو الإمام الوحيد الذي كتب فقهه بيده. اشتغلت؟ أتى الطبقة بعد تلامذة الإمام بعد البويطي والربيع بن سليمان المرادي والمزني وغيرهم، أتى وهناك مدارس تجاوزها عند الشافعي، هناك مدرسة العراقيين الخراسانيين، هناك من ألف على الطريقتين لكن تجاوز هذا كله، ونصل إلى الإمام الجويني رحمه الله عليه صاحب كتاب نهاية المطلب في دراية المذهب. كتاب نهاية المطلب في دراية المذهب هو كتاب ضخم جدا، وقد
توسع فيه توسع كبير جدا في الفقه، وحاول أن يجمع مرويات الإمام الشافعي رحمه الله عليه وشرح مختصر المزني. الإمام الجويني ممن وضع له القبول في طلابه، خدوا علما وخدمة كبيرة، فمن أبرز تلامذته هو الإمام أبو حامد الغزالي. الإمام أبو حامد الغزالي فأخذ كتاب نهاية المطلب ولخصه واختصره في كتاب سماه البسيط، في كتاب سماه البسيط. فما علاقة البسيط بنهاية المطلب؟ مختصر. ثم على منهج التدريج ذكرناه سابقا، أتى الغزالي فاختصر البسيط في كتاب سماه الوسيط، وهو محقق تقريبا في 4 مجلدات، اختصره في 4 مجلدات تقريبا في كتاب الوسيط. ثم اختصره مرة ثانية في كتاب سماه الوجيز. هذا الوجيز مع كتاب المهذب للشيرازي ذكرنا سابقا عليهما مدار المذهب عند المتقدمين، عليهما مدار المذهب عند المتقدمين. هذا الوجيز خدم كثيرا، طبعا هو اختصره في كتاب سماه الخلاصة، لكن لم أذكره، كتاب ليس مشهورا للشافعية، اختصر الوجيز في كتاب صغير سماه الخلاصة، لكن الوجيز هو الذي اشتهر كثيرا، يذكر فيه مثل المقنع، يذكر فيه روايتين أو قولين الأصحاب. أتى الإمام الرافعي رحمة الله تعالى عليه وشرحه في كتاب كبير اسمه الشرح الكبير، أو بعضهم يسميه العزيز، وتورع بعضهم يسماه شرح العزيز، لأن العزيز لا يشابه القرآن، يسموه بعض الطبعات شرح العزيز، ولا هو العزيز شرح الوجيز، أو درجة عند أهل الفقه سموها الشرح الكبير. الشرح الكبير شرحه في أكثر من 15 مجلد. ثم أتى الإمام النووي رحمة الله عليه واختصره في كتاب روضة الطالب، اختصره في كتاب روضة الطالب. الوجيز أيضا أتى الإمام الرافعي رحمة الله عليه، يعني شوف بداية الأم ثم نهاية المطلب ثم البسيط ثم الوسيط ثم الوجيز، لازلنا في الاختصار. أتى الإمام الرافعي فاختصر في كتاب المحرر، اختصر الوجيز في كتاب المحرر. ثم أتى وهو أحد عمد المذهب المتأخرين وأحد المحررين المذهب، وهو الإمام النووي رحمه الله تعالى عليه. فشيخاء المذهب هم الرافعي صاحب المحرر والنووي صاحب المنهاج. ألف كتاب منهاج الطالبين، وهو كتاب مختصر من المحرر، وقد يعني حرره تحريرا بالغا الإمام النووي رحمه الله عليه. ولذلك إذا أردت أن تعرف الراجح مذهب الشافعية فهو ما اتفق عليه الشيخان. من هم الشيخان عندهم؟ رافع النووي. رافع النووي. فإن اختلفا فالراجح قول النووي، الراجح قول النووي. وإن اختلفت كتب النووي ففيها ترتيب آخر هو تصحيح المنهاج، كما ذكر العلامة ابن حجر الهيثمي رحمه الله تعالى. إذن كتاب المنهاج هو يعني صفوة الصفوة، وقد كثرت عليه جدا الشروحات، كثرت عليه جدا الشروحات. من أجودها شرح تحفة المحتاج لابن حجر الهيثمي رحمه الله تعالى عليه. هناك نهاية المحتاج الرملي، هناك السراج الوهاج الدميري، هناك مغني المحتاج الخطيب الشربيني، يعني قرابة 11 تقريبا 11 شرحا منه مطبوع موجود، غير المخطوطة مخطوط المحتاج الأذرعي وغيره. وقد أتى بعد ذلك بعد المنهاج وأتى شيخ الإسلام زكريا الأنصاري فاختصر في كتاب المنهج، سماه منهج الطلاب، فسماه منهج الطلاب. هذا النسب في الكتب كتفريع الشجرة يفيدك في معرفة الكتاب، في ما هو مختصره، ما هو شرحه. إذا عسر عليك الكتاب تعرف الكتب الخادمة له، إما اختصارا وإما شرحا وتطويلا. نعم، طبعا هناك كتب نظم، هناك كتب تخريج أحاديث، هناك كتب لغة. يعني مثلا كتاب الوجيز هذا شرحه الرافعي في الشرح الكبير، ثم أتى في كتب اللغة فأخرج عليه كتاب خاص بلغة الفقه، وكتاب المصباح المدير الفيومي. فقط أخذ الشرح الكبير وأخذ المسائل اللغوية التي تحتاج إلى بيان، ثم أفردها في كتاب سماه المصباح المدير. هناك نسب آخر ليس في الكتب، إنما هو نسب في العلماء، نسب في العلماء. فنضرب مثال مثلا بنسب العلماء وسلسلة المذهب الحنبلي.
رأسها هو الإمام أحمد رحمة الله عليه المتوفى سنة 41 200 الهجرة، وهو إمام المذهب، وهذا جليل واضح. الإمام أحمد له طلاب كثر، الذي كان يحضر حلقته أكثر من 5000 طالب ومستمع. الرواة عنه الذين اشتهروا بالرواية عنه يعني قرابة 240 تقريبا، ومنهم أئمة كبار علماء كأبي داود السجستاني صاحب السنن، والمروذي أبو بكر، وابنه عبد الله بن أحمد، وصالح، وغيرهم كثر جدا من علماء الإسلام الكبار الذين كانوا يروون عن الإمام أحمد. ممن أخذ عن الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه هو أبو بكر المروذي، متوفى سنة 75 للهجرة. فتعلم أن روايات المروذي عن الإمام أحمد رحمة الله تعالى هي من الروايات المعتمدة. في عصر المروذي الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقبل أن نمسك ونشكر الأخ الفاضل جزاه الله خير الذي أتى لنا بالعصير والقهوة، صلى الله سبحانه وتعالى أن يبارك له في ماله وأن يجزيه خير الجزاء. بارك الله. قلنا أن هناك نسب في الكتب أيضا وفي العلماء. من فائدة أخذ سلسلة النسب عند العلماء أن الإنسان يدرك، أو طالب العلم يدرك أهمية الأخذ عن الشيوخ، وأن هذا العلم لم يأتي إلا بجهد جهيد في الأخذ عن العلماء كابر عن كابر حتى بلغ ذلك الحديث النبي صلى الله عليه وسلم. لذلك كان الإسناد من السنة، أهل العلم. فالإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه كان إمام بهذا الشأن، وقد بلغ كما تعلمون رتبة الاجتهاد المطلق في العلوم الشرعية قاطبة، فكثر من حوله الآخذون للعلم، وكان منهم أو من أبرزهم أبو بكر المروذي رحمة الله تعالى عليه، والمتوفى سنة 275 هجرة. وتكلم الحنابلة مسألة صحة الأسانيد عند الإمام أحمد، وهذا كلام يطول فيه. من جمعها الإبداع والإنصاف في المجلد 12 تكلم عن الأسانيد والمرويات المروية عن الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه. هؤلاء التلاميذ الإمام أحمد انتشروا في العالم، لذلك انتشر علمه رحمه الله. لذلك هذا مروذي من أين؟ من مرو، والنسبة إلى مرو يقال مروذي أو مروزي على خلاف القياس، فلا يقال مروي لأنه يشتبه ولا لا؟ يشتبه، يقال مروي. بعد ذلك أتى الطبقة الثانية من تلاميذ الإمام أحمد، من أبرزهم وأشهرهم هو أبو بكر الخلال. رحمة الله تعالى عليه، المتوفى سنة 311 تقريبا. وهذا من له اليد الطولى في جمع المذهب، فقد رحل إلى الشام من علماء العراق، رحل إلى الشام وإلى الجزيرة وإلى اليمن وإلى المغرب العربي وإلى خراسان وإلى بلاد النهر. كل هذا في جمع مرويات وفقه الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليه، واعتنى بالعلماء والطلاب للإمام أحمد الذين كان يأخذ منهم، فجمع شتات المذهب رحمة الله تعالى. ثم بعد ذلك أتى تلميذه وهو أبو بكر عبد العزيز، متوفى سنة 63 300 هجرة. ومن شدة ملازمته لشيخه سمي في المذهب غلام الخلال. من شدة ملازمته لشيخه حتى مات سمي غلام الخلال. ذلك في المذهب إذا قيل غلام الخلال مراد به أبو بكر عبد العزيز. لماذا؟ لشدة ملازمته للخلال. بعد ذلك أتى المرحلة الرابعة وهو شيخ المذهب هو الحسن بن حامد. تلك المرويات التي نقلها الخلال ونقلها عنه تلميذه أبو بكر احتاجت إلى تمييز، يعني هناك مرويات أخرى عن الإمام أحمد غير مرويات الخلال، وتكون أحيانا إسنادها فيه ضعف، وحين تكون فهم طالب لها فيه ضعف، وحين يكون رجوع الإمام أحمد عن تلك المرويات الأولى بأن تغير اجتهاده رحمه الله، بلغه دليل جديد
ظهر له فهم جديد فتغير فتواه، فأحد التلامذة نقل الرأي الأول ثم نقل التلميذ الثاني الرأي الثاني، احتاجت إلى جمع واحتاجت إلى تمحيص. فكان الحسن بن حامد هو يسمى شيخ المذهب الذي جمع كثير هذا التحقيق والتمحيص. توفي سنة 43 يعني 403 للهجرة، يعني بداية القرن الخامس. بعد ذلك أتى تلميذه هو من أشهر علماء الحنابلة هو القاضي أبو يعلى الفراء. قاضي أبو يعلى الفراء متوفي سنة 58 400 للهجرة، متوفي سنة 58. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهو الذي ألف المؤلفات المحررة التي بقيت. أما كتب الحسن بن حامد فقد فقدت إلا ما رحمه الله، لكن كتب القاضي أبي يعلى قد وجدت سواء في الفقه وسواء في الأصول العدة وفي شرح مختصر المزني وغيره من الكتب، فقد بقيت كتب القاضي أبي يعلى رحمه الله تعالى عليه. وهو من أصحاب الوجوه في المذهب الذي يجتهد في المذهب، هو من أصحاب الوجوه. بعد ذلك أتى تلميذه هو أبو الخطاب محفوظ بن أحمد الكلوذاني رحمه الله تعالى عليه، وهو من أعلام المذهب البارزين، وقد توفي سنة 10 و500 للهجرة، توفي سنة 10 و500 للهجرة. ثم بعد ذلك توارد العلماء كأبي وفاء بن عقيل وغيره من العلماء. وبذلك تعرف أن هناك نسب في سلسلة المذهب به يضبط العلم ويشعر الإنسان بإتقان هذا الفن وأنه توارد عليه علماء كثر. ويحصي بعض من كتب في تراجم الحنابلة أن الذي ألف من علماء الحنابلة وبقيت مؤلفاته أكثر من 500 عالم. الذي ألف وبقيت مؤلفاته تقريبا أكثر من 500 عالم الذين تواردوا على التأليف في الفقه الحنبلي. نختم بمسألة يحتاجها أيضا طالب من الفقه الحنبلي، وهي أن هؤلاء العلماء من عهد الإمام أحمد إلى المتأخرين قسمهم العلماء إلى 3 طبقات. قسمهم العلماء إلى 3 طبقات، نقول طبقات المذهب الحنبلي. طبقات المذهب الحنبلي. وفائدة هذه الطبقات أنك تعرف بها تحرير المذهب. تعرف بها تحرير المذهب. وسنؤخر مسألة أي الطبقات هي التي تحرر المذهب. طبقة المتقدمين، هذه الطبقة الأولى هي طبقة المتقدمين. الطبقة الثانية هي طبقة المتوسطين. والطبقة الثالثة هي طبقة المتأخرين علماء الحنابلة. إذن هناك المتقدمون والمتوسطون والمتأخرون. ثم اختلف العلماء في مسألة تفسير هذه الطبقات الثلاث. هذه لها أثر في المذهب، ذلك لما يذكرون في مسألة الماء القليل والماء الكثير إذا خالطته أكرمكم الله بول آدمي وعذرته الماء، يعني إذا خالطت الماء عند الحنابلة فيها تفصيل ولا شيء. قال وإن بلغ قلتان والكثير هما 500 رطل عراقي فلاقته نجاسة غير بول الآدمي وعذرة الماء فلم تغير، أو خلطه البول أو العذرة ويشق نزعه كمصانع طريق من كتف طهر. هنا الروض لما أتى يشرح هذا الكلام فرق بين الطبقات الثلاث، فقال طبقة المتقدمين وطبقة المتوسطين يقولون أن الماء الكثير يعني كان أكثر من قلتين، الماء الكثير وسقط فيه بول الآدمي أكرمكم الله فإنه ينجسه ولو كان أكثر من قلتين. واستدلوا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم نهيه عليه الصلاة والسلام لا يمن أحدكم في الماء الراكد ثم يتوضأ فيه. هذا دليل في السلام عليكم السلام. وهذا الأمر عند المتقدمين وعند المتوسطين. عند المتأخرين لم يعتبروا التفريق بين نجاسة الآدمي وغيره. لم يعتبروا التفريق بين نجاسة الآدمي وغيره. فحينما تسمع أنت في كتب المذهب خاصة في أول باب الآنية متقدمون ومتوسطون ومتأخرون، ما المراد بهم؟ المراد بهم أن طبقة تلامذة الإمام أحمد ومن كتب عن الإمام أحمد هؤلاء لهم علماء بارزين هم الذين أبرزوا المذهب في هذه الطبقة، هم الذين ألفوا فيه. اختلف العلماء في تفسير هذه الطبقات، بعضهم فسرها بالعلماء فقال طبقة المتقدمين رأسهم اثنان، القاضي أبو يعلى الفراء وأبو الخطاب محفوظ بن أحمد الكلوذاني.
هؤلاء هم رأس طبقة المتقدم. القاضي أبو يعلى الفراء وأبو الخطاب محفوظ بن أحمد الكلوذاني رحمة الله على الجميع. فإذا أردت أن تعرف قول المذهب، قول علماء الحنابلة في مسألة فقهية أو بحث مسألة فقهية عند علماء المتقدمين، فيكفي أن تبحث عن هؤلاء الاثنين فقط وتأخذ قولهم، ولا يلزمك أن تأخذ بقية أقوال المذهب في هذه الطبقة. جيد. الطبقة الثانية قالوا على رأسها هو مجد الدين أبو البركات عبد السلام بن تيمية رحمة الله تعالى عليه، عبد السلام بن تيمية رحمة الله تعالى عليه، وهو جد شيخ الإسلام اسمه أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام، هذا المرأس، وهو صاحب كتاب المحرر. والثاني هو أبو محمد عبد الله بن أحمد بن قدامة. أبو محمد عبد الله بن أحمد بن قدامة هذا مشهور جدا، هو صاحب كتاب المغني والكافي والمقنع والعمدة إلى آخره. فهؤلاء الاثنان هم رؤوس طبقة المتوسطين. فإذا أردت أن تعرف الحكم عند هؤلاء الطبقة فتعرف أن طبقة المتوسطين. كلام المتوسطين في تحرير المذهب مقدم على كلام المتقدم. لماذا؟ لأنه يكثر في الفن الواحد، المذهب الواحد يكثر العلماء ويكثر المجتهدون في المذهب، فهذا يخالف قول هذا وهذا يخالف قول هذا، لأنهم علماء يملكون الاجتهاد الجزئي، ليس اجتهاد مطلق كالإمام أحمد، لكن يملكون اجتهاد جزئي. فتأتي رواية عن الإمام أحمد فينظر فيها وهو عالم بعد أن درس المذهب وتخرج بالمذهب فيخالفها. جيد. ولكنه محسوب على المذهب الحنبلي من درس على أصوله، ويخالفها الآخر فيحتاج إلى تحرير، يحتاج إلى تحرير والنظر في أقوالهم والترجيح. هذا قام بها طبقة المتوسط. لذلك ألف رحمة الله ابن قدامة المقنع والمغني والكافي والعمدة إلى آخره. ثم بعد ذلك توارد علماء المذهب على التأليف وعلى الخلاف وعلى تفصيل مسائل وعلى الكلام عن المسائل النازلة، لأن قد تنزل الآن نازلة بعلماء ذلك الزمان فيختلفون في تخريجها. فبعضهم يحكم مثل مسألة أول ما أتت مسألة السفتجة، وهي التأمين على البضاعة عند السفر، يسمى السفتجة. فبعضهم ما حكمها، لم ترد فيها مسألة عند المتقدمين والمتوسطين، فيأتون مثلا في بحثها واستخراج قول منها ثم يختلفون في حكمها، بعضهم يجيزها بعضهم لا يجيزها، بعضهم يقول هذا بالتخريج على المذهب الإمام أحمد حكمه كذا ويخالف الآخر في هذا التخريج، فيحصل خلاف في المسألة، فتحتاج أيضا إلى تحرير. فأتى الطبقة الأخيرة من طبقة الحنابلة طبقة المتأخرين، طبقة المتأخرين. وعلى رأس هذه الطبقة الإمام موسى بن أحمد الحجاوي، الإمام موسى بن أحمد الحجاوي وهو صاحب كتاب الإقناع بطالبي الانتفاع وصاحب كتاب الزاد نعم. فهو موسى بن أحمد الحجاوي رحمه الله عليه. وكذلك العلم الثاني في رأس المتأخرين وهو أحد يعرفه؟ لا، البهوت متأخر قبل البهوت، صاحب المنتهى ذكرناه. أحسنت، ابن النجار الفتوحي، ابن النجار الفتوحي. هذان العلمان هم رأس طبقة المتأخرين. فإذا أردت تحرير المذهب الحنبلي وتعرف الراجح في المذهب تذهب إلى طبقة تذهب إلى طبقة المتأخرين، لأن نازل التحرير معنا، يختلفون بما يحتاج إلى ترجيح وتحرير، وما يختلفون بما يحتاج إلى تحرير وترجيح. بعد طبقة المتأخرين لم يكن هناك علماء الحنابلة بارزين يستحق أن تكون لهم طبقة مستقلة. الله المستعان. بعد هذه الطبقة بعد القرن الحادي عشر تقريبا أو العاشر بدأ الضعف الله المستعان يدب في العلماء، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعوض المتأخرين. فهؤلاء الاثنان العلمان الإمامان رحمة الله عليهم هو ابن النجار الفتوحي والحجاوي عليه رحمة الله. قالوا فإذا اختلف صاحب المنتهى ابن النجار الفتوحي واختلف مع الحجاوي في تحرير المذهب، فماذا نرجح؟
ابن النجار وفتح هو أقدمهما وأكثر تحريرا فإذا أردت ذلك ذكرنا لكم في كتب المذهب من الاصطلاح عند الحنابلة ذكرنا إيش؟ كتاب منتهى الإرادات هو كتاب ابن النجار الفتح رحمه الله تعالى. ناخذ الشيخ الأقدم ولا بل المتأخر لأنه كفاك مؤونة الترجيح واضح؟ هذه الطبقات الأخيرة منهم من يفسرها تفسير آخر فقال لا تفسر بالعلم يفسر بالقرون يعني من طبقة تلامذة الإمام أحمد إلى نهاية الحسن بن حامد توفى ب 103 عند القرن الخامس هذه الطبقة المتقدمة ومن بداية تلامذة الحسن بن حامد وهو القاضي أبو يعلى إلى نهاية القرن التاسع تقريبا يعني 884 وهو المفلح برهان المفلح هذا نهاية طبقة المتوسط. طبقة المتأخرين بعضهم قال تبدأ من نهاية القرن التاسع والعاشر بداية العاشر وهو من بداية علاء الدين البرداوي صاحب الإنصاف رحمه الله عليه إلى آخر الحنابلة. هذا ذكره بعض علماء التصوف. هذا ما تيسر أحب ذكره والإرادة في هذا المقام وقد تجاوزت مسائل كثيرة خشيت من الملل أو تداخل بعض المسائل إذا كان هناك سؤال أو استفسار أو إضافة فليتفضل مشكورا. من تلامذة الإمام أحمد إلى وفاة الحسن بن حامد 403 ثم من تلامذة الحسن بن حامد والقاضي أبو يعلى الفراء إلى نهاية أو وفاة ابن برهان الدين ابن مفلح توفى سنة 884 هجرة ثم بعد ذلك علاء الدين البرداوي توفى 885 هجرة إلى آخر الحنابلة إلى طبقة البهوتي ومن بعد. إما تسألون أو أسأل. انواع التخريج يا شيخ كنت ذكرتم في مره سابقه التخريج فروع على الاصول واصول على الفروع احنا عايزين يعني صوره لكل نوع من التخريجات نتصوره. طيب جيد ولعل نضرب عليه مثال معاصر. التخريج عند الفقهاء حينما يذكر الإمام رحمة الله تعالى عليه الحكم في مسألة ما يستفتى الإمام أحمد فيفتي في مسألة ثم تأتي بعد ذلك بعصور مسألة مشابهة لها فينظر فيها عالم ثم يلحقها بهذه الصورة اللي تكلم عن الإمام أحمد. الإمام أحمد حرم هذه الصورة وهذه الصورة قريب منها فهي محرم فيستفيد من اجتهاد الإمام أحمد بإلحاقه على هذه المسألة. جيد. هذا يسمى في الاصطلاح التخريج يعني أحمل هذه الصورة الجديدة وأخرجها على أصول الإمام أحمد وعلى فروعه. وأقسام التخريج عندهم إما تخريج فروع على أصول بأن ترد نازلة في الزكاة في البيع في الطب في الاقتصاد في السياسة أي نازلة جديدة فيذهب إلى أصول المذهب فيخرجها على أصل من أصول المذهب. من أصول المذهب مثلا إذا اجتمع مبيح وحاضر غلب الحاضر. إذا اجتمع مبيح وحاضر غلب الحاضر. ضرب له مثال لو كان الإنسان اختلطت امرأة أجنبية بمحرمات محصورات هذا القيد مهم التحريم بمعنى أن الإنسان كان في مثلا في قرية نائية وليس في القرية إلا مثلا 5 بنات وقالت أمه أرضعت إحداهم ولكن نسيت هل هي فلانة أو فلانة أو فلانة فما الحكم؟ حريم الكل. اجتمع مبيح وحاضر. ما هو الحاضر؟ الرضاع والمبيح الشك اختلاط. الأصل الأجنبية إباحة ليس كذلك في عقد النكاح فيه فاجتمع مبيح وحاضر فهذا أصل. طيب إذا نقف على هذا والله أعلم صلى الله وسلم على